مشاهدينا الأكارم، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من تلفزيون دولة إريتريا، نسهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. تقييم مكافحة الجراد في إقليمي الشمال وجنوب البحر الأحمر. إحياء اليوم العالمي للتوحد في مدينة مصوع. دعوة لتقديم حليب صحي في الإقليم الأوسط. هزة أرضية قوية تضرب تايوان وتودي بحياة عدة أشخاص. حريق هائل في ملهى ليلي في إسطنبول يودي بحياة 29 شخصا. والفيضانات تجبر السلطات الإيطالية على إجلاء السكان من لومباردي. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. أجرت وزارة الزراعة في 2 أبريل تقييما لأنشطة مكافحة الجراد الصحراوي عامي 2023-2024 في إقليمي شمال البحر الأحمر وجنوب البحر الأحمر. شارك في التقييم الذي جرى في مدينة مصوع وزير الزراعة السيد رفاعين برهم وحاكمي الأقليمي ومدراء المديريات وأعضاء ومسؤولو المجلس ومسؤولون وخبراء زراعيون، بالإضافة إلى ممثلين عن المزارعين والمستكشفين. وأوضح المدير التنفيذي في إدارة إقليم شمال البحر الأحمر السيد كبرام عندماريام في افتتاح الاجتماع أن أنشطة مكافحة الجراد الصحراوي في الإقليم تنفذ أو تنقذ البلاد وكذا الدول المجاورة. من جانبه أوضح المدير العام لقسم الزراعة والأراضي في إقليم شمال البحر الأحمر السيد تسفيت جرزجير، أوضح الوضع العام والتحديات والخطط المستقبلية لحماية مكافحة الجراد الصحراوي. وذكر أنه بالمقارنة مع السنوات ال5 السابقة كان معدل الانتشار والكثافة أعلى في 2023-2024، مضيفا أنه جرت أنشطة السيطرة في إجمالي مساحة 59 ألف هكتار من الأراضي الممتدة من مديرية قرورة إلى مديرية أراتا، وذلك بمشاركة أكثر من 1400 قوة عمل و14 آلة رش و4 سيارات دورية. وقال إنه تم السيطرة على انتشار الجراد دون التسبب في أي أضرار للمحاصيل أو المراعي بفضل الجهود المشتركة لأعضاء الزراعة والإدارات وقوات الدفاع. وأشاد الاجتماع بالمشاركين في حملة المكافحة مناديا لاتخاذ احتياطات جدية مسبقة لتجنب التلوث وإبعاد مراكز الحملة عن المناطق السكنية وإصلاح منشأة غسل المعدات وسيارات الرش الموجودة في قادم حليب، وضمان سلامة المشاركين في الحملة وإدخال التقنية الحديثة في أعمال المكافحة وتنظيم الدورات التدريبية وتمهيد الأرضية للقيام بدوريات مشتركة منتظمة مع دول الجوار، وضرورة تعزيز استراتيجية وزارة الزراعة المتمثلة في السيطرة على الجراد قبل الطيران وتعزيز الاستخدام الفعال للمبيدات الحشرية وتعزيز الاستعداد المسبق مع ظاهرة تغير المناخ. وذكر حاكم إقليم جنوب البحر الأحمر السفير محمد سعيد منتاي عدم وجود انتشار الجراد الصحراوي في الإقليم السنة الماضية باستثناء مساحة 25 هكتارا في مديرية أراتا، ودعا إلى تعزيز المراقبة اللازمة مع بدء هطول الأمطار في العديد من المناطق وإمكانية تكاثر الجراد. وأوضح وزير الزراعة السيد رفاعين برهم أن مكافحة الجراد الصحراوي في عامي 2023-2024 كانت ناجحة بفضل تنظيم وتفاني وانضباط الخبراء الزراعيين والإدارات وقوات الدفاع، ولن يكون الآن أيضا فوق المستطاع إذا تم العمل المنسق، داعيا للاستخدام الفعال والآمن للمبيدات وتنمية القدرات البشرية العاملة في الرش والنظر بجدية في الخيارات البديلة. وقال إن تأهيل مراكز مكافحة الجراد المجهزة بالكامل يعد أحد البرامج الرئيسية للوزارة، داعيا إلى مواصلة المكافحة المنسقة والمتماسكة ضد الجراد التي هي سر نجاحنا. تم الاحتفال ب2 أبريل اليوم العالمي للتوحد على المستوى الوطني في مدينة مصوع تحت شعار إنهاء العزلة.
وأوضح رئيس الجمعية الوطنية للمعاقين ذهنيا وتخلف النمو فرع إقليم شمال البحر الأحمر السيد مانويل أدحانوم أن اليوم العالمي للتوحد يتم الاحتفال به للمرة الخامسة على المستوى الوطني والثالثة عشر على مستوى العالم. وذكر أن برنامج الذكرى يهدف إلى تغيير الوعي للمفاهيم الخاطئة حول طبيعة وعلاج مرض التوحد والحد من معاناة الضحايا. وقال المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية السيد رزاني في السها أن يوم التوحد هو يوم لدعم وتمكين المواطنين ذوي الإعاقة الذهنية وتجديد الالتزام بضمان الحقوق المتساوية داخل المجتمع لتأمين حياتهم المستقبلية. وأوضح مدير مدينة مصوع السيد هيلي أسفهم أن المدينة ظلت تقدم مساهمات للمعاقين ذهنيا. في غضون ذلك قدم السيد يعقوب هيلي من الجمعية الوطنية لذوي الإعاقة الذهنية وتخلف النمو محاضرة للمسؤولين ورجال الدين وإدارات الضواحي في مصوع تركزت حول ضمان الوعي بحقوق ومزايا الأشخاص الذين يعانون من إعاقات ذهنية. من جهة أخرى نظم مكتب الجمعية الوطنية للمعاقين ذهنيا في مديرية بارنتو برنامجا بمناسبة اليوم العالمي للتوحد. من جهة أخرى بحثت جمعية الإعاقة الذهنية وتخلف النمو سبل توفير الفرصة التعليمية للمعاقين في مديرية لوقو عنسبة. وطلب القائمون على الجمعية خلال اللقاء الذي عقد بمقرك بتهيئة بيئة مجتمعية للأطفال ذوي الإعاقة الذهنية وتخلف النمو للحصول على الرعاية الجيدة وحماية حقوقهم والمشاركة على قدم المساواة في كافة الأنشطة الاجتماعية. وأوضح رئيس جمعية المعاقين ذهنيا في الإقليم الأوسط السيد ياسين أحمد ومسؤول مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في المديرية السيد يماني كفلوم أوضح أهمية وفوائد الانضواء في الجمعية مشيرين إلى برامج الدعم والتأهيل الجارية. وقال مدير مديرية لوقو عنسبة السيد أبراهام حقوس إن الانضمام إلى الجمعية يعد مكسب كبير، مؤكدا على استعداد إدارة المديرية للتعاون للتعرف على الأطفال ذوي الإعاقة الذهنية المنعزلين في المنازل والعمل لتأطيرهم في الجمعية. تأسس فرع الجمعية الوطنية للمعاقين ذهنيا وتخلف النمو في مديرية لوقو عنسبة في يونيو 2022 ويضم حوالي 90 عضوا. وقد تأسست الجمعية الوطنية للإعاقة الذهنية وتخلف النمو في البلاد في 25 من نوفمبر 2010 وتضم حوالي 5000 عضو في 67 مديرية. دعت جمعية مربو أبقار الألبان في الإقليم الأوسط إلى زيادة دور الشركاء لتوفير منتجات الألبان الصحية. ودعا رئيس الجمعية السيد أبراهام جبر كريستوس الجهات المعنية إلى التعاون لتلبية احتياجات المزارعين عامة وتنمية العلف الأخضر خاصة لزيادة إنتاج الحليب. وذكر وزارة الزراعة وإدارة الإقليم الأوسط والشركاء الآخرين على مواصلة الدعم والسماح بزراعة الأعلاف الخضراء في منطقة بريخ وتوفير المأوى المناسب للأبقار. وتشير الجمعية التعاونية لمربي أبقار الألبان في الإقليم الأوسط التي تضم 450 مزارعا إلى وجود نحو 500 مزارعا لم ينضموا إلى الجمعية. قدم الارتيون المهتمون أعضاء وغير أعضاء غرفة البالتوك دعما عينيا يقدر بأكثر من 338 ألف نقفة للجمعية الوطنية لمعاقي الحرب. شمل الدعم الذي قدم في 2 من أبريل للمعاقين في معسكر دندن. وقال مسؤول التنظيم والإعلام في الجمعية السيد محمد نور إدريس في مراسم تسليم الدعم أن الدعم يأتي مواصلة للمساعدات المالية والعينية المقدمة، وشكر مبادرة المواطنين. وأوضح مقدمو الدعم بأن مساعدة أسر الشهداء والمعاقين واجب وطني، وأن دعم البرامج الحكومية مسؤولية وطنية أيضا. مشاهدونا فاصل قصير ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي.
أهلا بكم. على المستوى العالمي، هذا الزلزال هو الأعنف منذ 25 عاما تايوان، مما أدى إلى وقوع أضرار في المباني وانقطاع الكهرباء عن بعض المناطق، وتسبب كذلك في تسونامي اجتاح الجزر اليابانية الجنوبية. وضرب الزلزال الذي بلغت قوته 7.6 درجة على مقياس ريختر مدينة هوالين بشرق تايوان، ما تسبب في انهيار العديد من المباني بشكل جزئي. وشعر السكان بالزلزال في مختلف أنحاء الجزيرة، وتعطلت وسائل النقل بسبب الانهيارات الأرضية. وبحسب بيانات إدارة الإطفاء، قتل 7 أشخاص وأصيب العشرات إثر الزلزال، كما انحسرت موجة التسونامي التي وصلت إلى أجزاء من مقاطعة أوكيناوا الجنوبية بعد حوالي ساعتين. إلى ذلك تم تعليق خدمة القطارات في جميع أنحاء الجزيرة التي يبلغ عدد سكانها 23 مليون نسمة، وكذلك خدمة المترو في تايبيه، حيث انفصل خط فوق الأرض تم إنشاؤه حديثا جزئيا. لقي 29 شخصا مصرعهم، وأصيب آخرون بجروح في حريق اندلع أثناء عمليات تجديد ملهى ليلي في اسطنبول، وفق ما أعلن حاكم المدينة. وذكرت وكالة الأناضول الحكومية أن 8 أشخاص على الأقل أصيبوا بجروح، 7 منهم نقلوا إلى المستشفى في حالة حرجة. وتم إرسال عدد كبير من فرق الإطفاء وسيارات الإسعاف والفرق الطبية إلى مكان الحادث. وقال وزير العدل يلمز تونج أن السلطات احتجزت 5 أشخاص لاستجوابهم، بمن فيهم مديرو النادي وشخص مسؤول عن التجديدات. تسببت الانهيارات الأرضية الناجمة عن الفيضانات التي تلت هطول أمطار غزيرة في دفع السلطات الإيطالية إلى إجلاء سكان منفى الكومونيكا إلى لومباردي. وأظهرت مشاهد مصورة التقطتها فرق المطاف الإيطالية انهيارات للتربة وسط التعذير من خطر وقوع انهيارات أخرى. وتم نشر عناصر إطفاء في المنطقة لدعم عمليات الإجلاء. وتم أيضا في منطقة بيريسيا إيسيو إيديلو إغلاق خط سكة الحديد بعد أن ضربها انهيار صغير للتربة. كذلك أغلقت عديد الطرقات أمام المسافرين في بعض المناطق. وفي قرية زيغولي دي يوفينو سقطت صخور على الطرقات وأغلقت مسالك أخرى بسبب الانهيارات الأرضية، أو أغلقت من قبل السلطات كإجراء احترازي. الخبر الأخير في هذه النشرة: أطلقت الصين قمرا صناعيا جديدا للاستشعار عن بعد إلى الفضاء، وذلك على متن صاروخ حامل من طراز لونغ مارش 2D. وذكرت وكالة شينخوا الصينية أن الصاروخ الحامل انطلق من مركز تشيتشانغ لإطلاق الأقمار الصناعية في مقاطعة سيتشوان بجنوب غرب الصين. وأفادت بأن القمر الصناعي ياوقان 4201 دخل إلى المدار المحدد له مسبقا، ويمثل هذا الإطلاق المهمة 515 لسلسلة الصواريخ الحاملة من طراز لونغ مارش. مشاهدينا الأكارم، ختام هذه النشرة سيكون التذكير بأهم وأبرز العناوين. تقييم مكافحة الجراد في إقليمي شمال وجنوب البحر الأحمر. إحياء اليوم العالمي للتوحد في مصوع. دعوة لتعظيم حليب الصحي في الإقليم الأوسط. هزة أرضية قوية تضرب تايوان وتودي بحياة عدة أشخاص. حريق هائل في ملهى ليلي في اسطنبول يودي بحياة 29 شخصا. والفيضانات تجبر السلطات الإيطالية على إجلاء السكان من لومباردي.
مشاهدينا الأكارم، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات وتحيات الفريق العامل، ودمتم في أمان الله.